بسم الله الرحمن الرحيم. وهذا المنظر من جبال واردات برمية في مغرب يوم 6/11/1936 هجرة. ونقول لصاحب هذا المحل أبو مطر: بسم الله ما شاء الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله. والآن مع ذكر من أذكار الصباح والمساء. من أذكار الصباح والمساء يقولها المسلم 3 مرات: رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبنبينا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبنبينا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبنبينا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا. ومن أذكار المساء والصباح يقول المسلم 3 مرات: سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. أسأل الله العلي القدير أن يغيث هذه الديار بالأمطار ويغيث قلوبنا بالإيمان. وأسأل عز وجل أن يحفظنا ويحفظ بلادنا ويحفظ ولاة أمورنا، إنه على كل شيء قدير. مع تحيات الفقير إلى الله دحيم الحماد.